السلام عليكم بنات، ان شاء الله تكونوا كاع بخير وكاع غاية. مرحبا بكم في قناة عالم مرا ام وصال. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. فيديو تاع اليوم جبت لكم vlog متنوع. هنا رانا ماشيين يعني لمدينة بورساي، وحاولت نصور لكم اهم يعني الشواطئ تاعها، وحتى يعني صورت لكم المدينة كامل. ماشي في هذا الفيديو، في فيديو اخر تلقاو يعني صورت لكم مدينة بورساي. هنا هذه بلديه باب العسه، تبعد على مدينة بورساي بحوالي 13 كيلو. وصلنا لبورساي، كنا كارين دار appartement، ويعني تعشينا وخرجنا. صورت لكم كما كيش كان بولفوار، يعني كان معامر، وكان يعني الناس اللي تبغي ال mouvement، تبغي السهرات، يعني ننصحكم بهذه المدينة، مدينة بورساي. هنايا مع الصباح مشينا مع الصباح لشاطئ موسكاردا، يعني شاطئ مع كان الخميس، يعني بغينا نمشيو باش نقبضوا بلاصة على الشاطئ. كما تعرفوا اللي عنده الدراري il faut يقبض البلاصة على الشاطئ باش يعسهم. هنا عاد وليت يعني هذيك الدار اللي كنا كارينها قريبه بزاف للشاطئ، وليت بغيت ندير حاجة خفيفة، درت هاد سباغيتي كما شفتوا في الاول. درت في كاسرونه سباغيتي نسلق بالماء وشوية زيت شوية ملح. من بعد درت هاد la sauce، درت زوج حبات طوماطيش، درت معاهم زوج سنينات ثوم ربيتهم مع شوية زيت. وهنا كان عندي شوية تاع الكفتة كانت باقات لي من البارح في الليل، كنت خليتها، كورتها كويرات صغار وقليتها في هذيك la sauce. ديروا هاد الوصفة يا البنات، والله تجي بنينه بزاف، ما تامنوش بلا كنتو تاكلوا في سباغيتي. المهم قليت الطوماطيش هذيك la sauce مليح مليح مع ديك الكفتة. ديك الكفتة قلعتها باش ما تحرحرليش مع سباغيتي. والسباغيتي ما صفيتهاش يا البنات، انا نديره به بالماء نتاعه باش تجيني هذيك la sauce تاعه خاثره وتجي بنينه en même temps. هنايا ما صورت لكمش يعني واحد اللقطة كنت درت فيها شوية تاع حليب، درت زوج معالق كبار تاع الحليب، ودرت الفرماج كما شفتوا داكشي زيت تاع المربعات، وخليته شوية يعني قد ما تقالت هذيك la sauce حطيتها وقدمتها بهذه الطريقة. يعني خليت الكفتة من الفوق، يعني يجي هاد السباكيتي يجي بنين بنين بزاف، انا ولادي يموتوا عليه ويبغوه بزاف، على بها جبته معايا من الدار. يعني من بعد نقول لكم جبت معايا شحال من حاجة من الدار، ما بغيتش نشري كلشي من بورساي. كما تعرفوا البلاصة اللي يكونوا فيها الناس بزاف، يكونوا فيها السياح بزاف، دائما تلقاو فيها كلشي غالي. انا زدت معاه مع سباغيتي زدت شوية بيض. هنا البيض انا نقليه بالدهان، ما نقليش بالزيت، يجي بنين بزاف. ودرت معاه الفرماج، يعني يجي هاد البيض يجي بنين بزاف. هنايا كما راكم تشوفوا هذا هو الغداء تاعنا، يعني خفيف ظريف تاع القلق. يعني كنت مقلقة باش نولي للشاطئ، عجبني بزاف داك النهار. الشاطئ كان ما شاء الله، يعني ما كانش فيه الامواج وكاع، عجبني بزاف. المهم هنا وريت لكم يعني هذاك السباغيتي كاع كليناه ما شاء الله، مقوت لي جا شباب هذاك الطبسي كملنا معاه. المهم هنايا بنتي راه تصور فيا، غسلت المواعين. هنايا بديت نغسل في المواعين. هنايا هاد الدار اللي كريناها، يعني لقينا فيها ماشي بزاف المواعين، المهم على حسب ما تحتاج، يعني حسب الاحتياج تاعكم. هنا هذا كما كتشوفوا في الايزيس او ايزيس تاع المواعين، جبتها معايا من الدار، جبتها معايا في هذيك القرعة، ويعني ما قدنيش بزاف تالمو اللي كنت كل وقت نغسل المواعين ما قدنيش. درت معاه الماء وكتشوفوا فيا راني غير رغوي في هذيك الرغوه تالمو اللي بغاش يطلق لي هذاك الايزيس. هنا بنتي راها تصور، يعني تصوير عشوائي كما العوايد كما العادة والعوايد. هنايا غسلت هذوك المواعين بالخف، غسلتهم ونطوايت هذيك الكوزينة، يعني نطويتها انا قبل ما نبدا نطيب فيها اي حاجة. كي دخلنا نطويتها من كلشي، يعني جبت جافيل معايا وايزيس، نطويت غاية هذوك ال potager، هذوك المواعين صبتهم مغسولين، عاود نطويتهم غسلتهم ب la javel. كيما تعرفوا يعني الدار ما تعرفوا شكون كان قبلكم، il faut يعني تغسلوها ب la javel باش تتخلصوا كامل من هذيك الميكروبات والبكتيريا. المهم هاد la table اللي تغدينا فيها غسلتها رغويتها بالرغوه، وغسلتها ونشفتها. وهنا راني نغسل في ال potager، الناس تجي تحوس وانا نجي نغسل في ال potager ونحك. المهم انا حكيت في ال potager، غسلته بالرغوه، عاود شللته كيما راك تشوف في الصورة. هذوك المواعين درتهم في الشباك، هذوك شبكة هما، يعني لقيت كلشي هاد المواعين في هاد الدار اللي كريناها. انا جبت حاجة معايا، حاجة قليله، جبت غير الماكلة وجبت فناجين، خفت لا ما نلقاش، وجبت كيسان هكا تاع بلاستيك تاع ليموناد. هنايا راني نمسح في ال potager كما راكم تشوفوا في الصورة، مع راني نصور بيد ونمسح بيد كي شوية راني مديرونجيا. نسيت ما جبتش ال support تاعي من الدار، نسيته، على بها راني نصور بيدي، يعني راني مديرونجيا شوية. المهم هنا من بعد ما نيطوايت الكوزينة ونيطوايت كامل الدار، هنا بنتي راها تعاون فيا، قالت لي يعني نسيق لك، يعني خملت قبل ونيطوايت الحالة باش كي نجو عيانين من البحر، يعني direct رقدنا، كي جينا من البحر direct رقدنا. صبت الحالة نقية، يعني كل شيء اصلا في هاد الدار équipé، يعني تلقاي الدوش واجد، ما تحيليتها في حاجة. وهنايا انا عندي كي نقول البحر نقول القهوة، يعني القهوة حاجة ضرورية، كي نجي ماشية للبحر نديها معايا ونشربها في كل وقت، يعني ملي نكون مجمعة الشطور نشرب في القهوة، لانه نحس بلي تقلع لي العيا ودير لي شوية نشاط، خاطرش نعياو بزاف كما تعرفوا في البحر. déjà هنايا ما كنتش راكده بزاف، يعني قصرنا حتى لهذيك 2:30 برا، دخلنا مع 2:30 باش رقدنا، باش فرشت لولادي 3 تاع الصباح، ونضت 9 تاع الصباح، يعني ماشي 3 دقائق. هنا هذا هو الشاطئ تاع سكاليا، كما نقول لكم شاطئ تاع الحجرة. وهذه هي البلاصة تاع سكاليا. حاولت ما امكن ما نشدش الناس، كانوا شباب ما شاء الله، كانوا شباب، ما كانش فيهم لا عريان لا والو، عجبني بزاف داك النهار اللي جيت للبحر. هذا باش نجيو على الشط، اول مرة نجي على الشط على بالكم، دائما كنا نمشيو للشواطئ ونلقى دائما راسي انا في التالي، ما نلقاش دائما باش نعس ولادي وكاع خصنا نمشيو حتى للشاطئ نريحوهم، ما نلقاش وين نعسهم. بصح هاد المرة ديك الدار اللي كريناها قريبه بزاف الشاطئ، كريناها كيما قلت لكم même pas بالك 5 دقائق تكونوا في هذا الشط. يعني زعما راسي على الشاطئ، عجبني الحال بزاف بزاف، سمحوا لي على هذه هي، جيت نصور لكم كاع الشاطئ. هنا كاين الروشيات، هذا الجانب لا ما كاينش الروشيات كما الجانب الاخر، كان فيه بزاف روشيات، فيه الناس تاع يعني كان شفتوا كمية الناس شحال الناس كانوا في البحر، surtout الخميس والجمعة تلقاو الناس بزاف بزاف بزاف، الناس اللي عندهم دراري صغار ننصحكم تجيو للشاطئ، يعني تطلبوا بلاصة في الاول باش تعسوها وتقدروا يعني برواحكم مع هاد الناس بزاف وكلشي يقدروا يضربوكم. المهم هذا هو الفيديو تاع اليوم، استنوني في فيديو اخر نوري لكم يعني مدينة قوصين، وفيديو اخر نوري لكم البيت اللي كريناه كي.